تعالى وقفنا تفسير سورة الإسراء من الآية 86. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا الكفور. جل وعلا أنعم علينا وعلى نبينا صلى الله عليه وسلم بالقرآن العظيم. يقول الله جل وعلا: ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك. الذي أوحى الله تعالى به إلى محمد صلى الله عليه وسلم هو القرآن. والقرآن كله إعجاز، معجز في لفظه، معجز في معناه، معجز في أحكامه، معجز في قصصه، معجز في وعده ووعيده. وكلام رب العالمين جل وعلا الذي لا يشبع منه أهل القرآن ولا تنقضي عجائبه ولا يخنق من كثرة الرد. نزل على الجبال فخشعت وتصدعت. الله تعالى يمتن على نبينا صلى الله عليه وسلم وعلى أمته ونحن منهم، يقول: لو شئنا لذهبنا بهذا القرآن. فإذن يمحى من الصدور والألواح والأوراق. وقد ورد أنه في آخر الزمان ابن مسعود رضي الله عنه يطرق الناس ريح حمراء، يعني في آخر الزمان من قبل الشام، فلا يبقى في المصحف رجل ولا في قلبه آية. ثم قرأ ابن مسعود هذه الآية: ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. يعني لا تستطيع أن تسترده ولا تستطيع أن تستعيده، لأن الذي أخذه هو الله جل وعلا. هذا القرآن العظيم الذي بين أيدينا نعمة عظيمة من ربنا تبارك وتعالى، لا يعرفها إلا من يفهمها ويدرك معناها. آيات القرآن وأحكامه وقصصه وعظه كلها لنفع الناس دنيا وأخرى. ليس فيه كلمة لا لزوم لها، وليس فيه حشو ولا فرور كلام. على هذا فيجب على الناس أن ينتهزوا هذا الخير الذي بين أيديهم قبل أن لا يجدوه، يحفظوه ويعمل به. الله تعالى تكفل بحفظه، فلا يحرف ولا يؤول ولا يزاد فيه ولا ينقص منه. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. التحريف جرى في التوراة وجرى في الإنجيل، لكنه في القرآن يستحيل، لأن الذي أنزله يختلف بحفظه. ولو أن إنسانا طبع مصحفا وزاد فيه كلمة أو حرفا لانتشر خبره وعرف الناس غلطه، أو نقص منه حرف أو كلمة لعرفه الناس وبان لهم. ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك
إن فضله كان عليك كبيرا. ومن رحمة الله تبارك وتعالى على نبينا صلى الله عليه وسلم وعلى هذه الأمة أنه أنزل القرآن بهذا القدر وبهذا السياق وبهذا العدد وبهذه الكلمات النيرة رحمة للعباد. وفضل الله تعالى علينا كبير، وهذا من فضل الله. ثم تحدى الله جل وعلا أهل الأبواق الناعقة والكلمات النادية الذين يتطاولون على القرآن ويقولون إنه سحر أو شعر أو كهانة أو كلام أعجمي. الله تبارك وتعالى يقول لمحمد صلى الله عليه وسلم: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم ببعض ظاهرا. يعني لو اجتمع الإنس والجن المتقدمون والمتأخرون واتفقوا مع وسائل التقنية الحديثة وتعاونوا جميعا على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتوا. هذا مستحيل. هذا تحدي، والتحدي من الله جل وعلا. القرآن نزل في أعلى عصور البلاغة والبيان في العربية، وهو عصر النبي صلى الله عليه وسلم. كان العرب في قمة الفصاحة والبيان، وكان لسانهم وتعبيراتهم في أعلى المستويات، مستويات لغة العرب. فأنزل الله تعالى معجزة على محمد صلى الله عليه وسلم من جنس ما عندهم، وهو القرآن، المعجزة الخالدة من بنزول هذا القرآن إلى قيام الساعة. والله تعالى يتحدى البشر وينظر معهم الجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن، فيتحداهم أن يأتوا ب10 سور، فيتحداهم أن يأتوا بسورة، فعجزوا. الله تعالى ليبين رسالة الرسل عليهم الصلاة والسلام يرسل على كل رسول آية من جنس ما عند قومه. موسى عليه السلام جعل آيته هي الحية، العصا تنقلب إلى حية، واليد يدخلها وتخرج بيضاء من غير سوء، لأن ذاك الوقت كان السحر منتشرا عند الفراعنة الذين أرسل إليهم موسى. في عهد عيسى عليه السلام كان الطب هو البارز واشتهر الناس بالطب، وكانت معجزة عيسى أنه يبرئ الأكمه والأبرص ويحيي الموتى بإذن الله. فالأطباء هم الذين يعالجون المرضى، لكن جاء عيسى بشيء لا يعرفه الأطباء. الأكمه يبرئه، والأبرص يبرئه، والميت يحييه بإذن الله تعالى. فكانت معجزته مما يناسب حال قومه. أما محمد صلى الله عليه وسلم فكانت معجزته في اللسان، في البيان، في البلاغة، في الفصاحة. هذا القرآن الذي جاء بحروف العربية 28 حروف الهجاء تعرفونها، ألف باء تاء تاء إلى الياء. هذه هي حروف القرآن. ليس في القرآن حرف زائد على هذه 28 حرف، وهي التي يعرفها كل العرب. وأهل مكة الذين نزل القرآن وأول ما نزل عليهم كانوا في قمة الفصاحة. مع هذا تحداهم الله أن يأتوا بمثله أو ب10 سور أو بسور، وعجزوا. إذن هذا كلام معجز، وآية ثابتة، وآية دائمة لأهل هذه الأرض إلى أن تقوم الساعة. قل لئن اجتمعت الإنس
والجن تعاونوا معهم على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون، ولو كان بينهم اتفاق تعاون تضافر جهود، هذا يكلف بهذه المهمة، هذا للصياغة، وهذا لترتيب الأحكام، وهذا لترتيب القصص، وهذا الفريق لترتيب الأساليب، وهذا لترتيب الوعد والوعيد، وهكذا. لو اجتمع الناس كلهم معهم الجن كلهم ما استطاعوا أن يأتوا بالله. فلا يأتي أحد ويقول هذا الكلام، هذا كلام الله الخالق الرازق المدبر الذي بيده ملكوت كل شيء. لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يقوموا بهذه المهمة لا يستطيعون، ولو تظاهر بعضهم مع بعض وتعاون بعضهم مع بعض. قيل إن هذه الآية نزلت بنفر من اليهود جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له إنا نأتيك بمثل ما جئتنا به، فأنزل الله تعالى هذه الآية. وقيل إنهم من كفار مكة الذين يقولون إنما يعلمه بشر، الإنسان الذي يرشدون إليه أعجمي، هذا لسان عربي مبين. النبي صلى الله عليه وسلم كان يمر على واحد في هذه الناحية صاحب صنعة يجلس في الشارع، يجلس عنده أحيانا، فقالوا إن النبي، ونقول النبي يقولون محمد، ونقول إن محمدا صلى الله عليه وسلم كان يجلس عنده، فيقولون هم إنه كان هذا الأعجمي يعلمه القرآن، القرآن الذي جاء به ويقرأ عليكم هو من هذا الأعجمي. فالله تعالى يقول لهم أعجمي وعربي يصلح هذا واحد أعجمي ما يعرف العربي يعلم محمد عليه الصلاة والسلام هذا البيان العجيب الذي لا تستطيعون أنتم أن تأتوا بمثله؟ لكنها المعاندة والمكابرة وقلة الأدب. ولهذا تحداهم ربنا جل وعلا يقول إذا كان الأعجم يستطيع أن يأتي بمثل هذا الكلام، أنتم يا الفصحاء يا البلغاء يا أصحاب البيان ائتوا بمثله، بل اجمعوا معكم الجن خلوهم يساعدون، ما تستطيعون حاجة. القرآن لا تنقضي عجائب، لا يخلق من كثرة الرد، بمعنى أن الإنسان لا يمل إذا كرره. لو أن إنسان عنده كتاب يقرأه من كتب من كلام الناس، إذا قرأه مرة وفهمه لا يقرأه مرة ثانية، لو قرأه مرة ثانية طيب. لكن أنتم تقرأون الفاتحة في اليوم كم مرة؟ أقل شيء 17 مرة، أقل حد يقرأ الإنسان الفاتحة 17 مرة، وما سمعنا في قديم الزمن ولا في حديثه ولا من أقرارنا أن أحد ضايق من الفاتحة، صح ولا لا؟ الليلة والليالي الماضية كنا نسمع الإمام يقرأ علينا في صلاة العشاء والتراويح يقرأ الفاتحة 25 مرة، نسمع كلامه، ما رأينا ولا واحد ضايق لنا، بل كلما قرأها وسمعها الإنسان وجدها لذيذة، ووجد فيها حلاوة، ووجد فيها فوائد، ووجد فيها عجائب وغير ذلك من الذكر. بينما لو كان يسمع الإذاعة وفيها خبر سمعه في الصباح أو في الظهر، فإذا كان الخبر معاد يقول الأخبار هذه كلها ما فيها جديد، يغلق المذياع لأنه متضايق من سماع هذه الأخبار ما فيها جديد. لكن سماعك لكلام الله لا يوجد عندك مضايقة، ولهذا فكلام الله تعالى دائما جديد وقريب، لا يخلق من كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه. يفهم الإنسان منه الآن فوائد، وإذا قرأه ثانية عرض فوائد أخرى، وإذا قرأه ثالثة وعاشرة ومئة وألف، كل مرة يجد فوائد كان قد غفل عنها ولم ينتبه.
إما في منطوقه وإما في مفهومه وإما في الملوازمه ونحو ذلك. سبق أن ذكرت لكم في اللقاء الماضي أن أحد الكفار الزعماء في مكة انتدبه قومه وقالوا اذهب إلى محمد ونقول عليه الصلاة والسلام تفاوض معه من أجل أن لا يسب آلهتنا ونعطيه ما يريد. كان يريد زوج وأحسن النساء زوج، كان يريد مال وفلوس وذهب نعطيه، وكان يريد زعامة نجعله زعيم ونملك عليه، لكن يترك سب آلهته. فجلس هذا الرجل الذي يعتبر من وجهاء مكة، ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وجلس عنده وبدأ يفوضه. النبي صلى الله عليه وسلم قال استمع لما أقرأ، فقرأ عليه ما تيسر من القرآن، فلم يتكلم شيء، قام وذهب إلى قومه فقال قومه لقد أتاكم بوجه غير الذي ذهب به، سحره محمد بسحره. فقال لهم ما هو بسحر، ما هو بكهانة، ما هو بشعر، إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإنه يعلو ولا يعلى عليه. هذا الذي سمعه من محمد عليه الصلاة والسلام. هذا الكنز الذي بين أيدينا نغفل عنه ونتساهل به ونهمله، أن الواجب علينا أن نشكر الله تعالى على أن جعلنا من أهل القرآن ونعتني بهذا القرآن. كثيرون هم الذين لا يعرفون القرآن ولم يسمعوه، وأنت أيها العبد أكرمك الله ووفقك وهداك لهذا الدين العظيم وعرفك أن القرآن كلام الله وأن فيه كل خير لهذه الأمة، تغفل عنه وتتكاسل عن حفظه وتلاوته. رسولنا صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في تلاوة القرآن ويعمر وقته بتلاوته، وهذا الشهر الكريم الذي نحن فيه يكثر الاهتمام فيه بالقرآن، فكان كثير من السلف يخصص وقته لتلاوة القرآن ويشغل ليله ونهاره بالقرآن، يحيي ليله بالتلاوة، وربما قرأه بعضهم بليلة يقوم به من بعد صلاة العشاء إلى أن يطلع الصبح وهو يقرأ القرآن ويختمه في كل ليلة. بعض السلف يختموه في 3 وبعضهم كل أسبوع، ونحن نعجز عن ختمه كل شهر. 10 ورقات في اليوم تعجز عنها، فلا يليق بمن أكرمه الله وجعله من أهل القرآن أن يغفل عنه ويتكاسل حفظه وتلاوته وتدبره، لأن هذا القرآن ليس مجرد كلام يتلى، وإنما هو نظام حياة، هو النظام الذي ينبغي أن يعرفه الإنسان ليسير على وفقه في حياته إلى أن يلقى ربه. فحري بك أن تحصله وتعرف معانيه وتقف عند عبره وتراجع أحكامه وتعتبر بقصصه وتؤمن بوعده ووعده. هكذا يجب أن يكون أهل القرآن الذين يهتمون به ويتدارسونه. النبي صلى الله عليه وسلم كان يتدارس القرآن مع جبريل في كل سنة مرة في رمضان، في الشهر وفي السنة التي مات النبي صلى الله عليه وسلم بعدها تدارس مع جبريل القرآن مرتين في شهر. وكان نبينا صلى الله عليه وسلم يقوم الليل حتى تتخطى قدماه بالقرآن، وربما قرأ في الركعة الواحدة بالبقرة وآل عمران والنساء 5 أجزاء بركعة. قل جل وعلا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل
فأبى أكثر الناس إلا كفورا. الله تعالى يقول قد بينا للناس الحجج والبراهين القاطعة في هذا القرآن، فهو مشتمل على آيات واضحات الدلالة يجب أن يقبلها الإنسان ولا حجة له في رفضها. وبينت الحق وشرحت الهدى وحذرت من الباطل، لكن أكثر الناس يرفضون هذا ولا يقبلونه. فأبى أكثر الناس إلا كفورا، أي أنهم كفروا بهذا القرآن ورفضوه، كما هو الواقع والمشاهد لحال أهل هذا الزمن. فأكثر الناس كفار لا يصدقون بالقرآن ولا يؤمنون، لكن ليست المعايير والكثرة والقلة، لا اعتبار بالكثرة، إنما الاعتبار بإصابة الحق. إن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله وما أكثر الناس ولو حرصت بالمؤمنين. العبرة ليست للأغلبية، خلاف ما يعتمده الناس في انتخاباتهم وغيرها، يعتبرون العبرة بكثرة العدد، متناسين معرفة أهل الرأي والحل والعقل في هذه الأمور. أكثر الناس وغالبية الناس يكفرون. هل معنى هذا أن القرآن باطل وقد نزل من عند الله؟ يجب على الناس أن لا يلتفتوا لهذه المعايير، وإنما يبحث الإنسان عن الحق والحقيقة ليتعرف عليها فيقبلها، ولا يغتر بكثرة السواد، إنما العبرة بإصابة الحق. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، أي من كل دليل جاءت أدلة متنوعة. والله تعالى يضرب الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ويتفكرون ويتعظون ويعرفون. والإنسان الذي يقرأ القرآن يجد فيه أمثالا كثيرة ومواعظ وعبر فيمر عليها بعض الناس ولا يدري ما هي. ولهذا يقول تعالى أفلم يدبروا القول فلا يتدبرون القرآن. واجب على الإنسان وهو يقرأ القرآن أن يقرأه بتأمل وتدبر وفهم، يقف عند آياته ويتأملها ويعتبر بمواعظه ويلتزم بحدوده فلا يكل بشيء منها. هذا أكثر الناس إلا كفورا، أي أن أكثر الناس رفضوا الإيمان وأصروا على الكفر، جاحدين الحق ورادين للصواب غير قابلين به. هؤلاء قد أبعدوا النجعة وأخطأوا الطريق وضلوا السبيل، والله تعالى هدى الناس إلى الطريق المستقيم بهذا القرآن. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. عرفنا هذا، فإن الإنسان المؤمن يشغل وقته بذكر الله ويفني عمله بفهم كتاب الله، يفني عمره بفهم كتاب الله، ويركز عمله للاستفادة مما في هذا الكتاب من الخير والفضل والنعمة التي حرمها كثير من الناس. كانوا في السابق لا يجدون أحدا يقرأ لهم رسالة، وإذا دخل شهر رمضان صاروا يبحثون عن إنسان يقرأ لهم القرآن بمصحف يصلي بهم تراويح. والآن امتلأت الأرض من الحفاظ للقرآن، والناس يعرفون ويقرؤون ويتعلمون، ولا يخلو بيت من متعلم إن لم يكن جميع ما فيه ومن فيه من المتعلمين رجالا ونساء وأطفالا. فما الحجة في عدم قراءة كلام الله والاشتغال بها؟ الجواب أنه لا حجة،
والحجة قائمة على المهمل والمتكاسل والمتراخي الذي يضيع وقته وليله ونهاره في فضول الأمور متناسيا جلائلها وفضائلها. والمقصود أن الإنسان لا بد أن ينتبه لهذا الخير الذي أكرمه الله تعالى به وجعله ممن يستطيع أن يقرأ القرآن، ويشكر الإنسان ربه ويجتهد في تدارك هذه النعمة قبل أن تزول. نسأل الله جل وعلا أن يوفقنا لحفظ كتابه، وأن يجعله ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وشفاءنا من كل داء وذرياتنا وإخواننا المؤمنين. ونسأله جل وعلا أن يجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، وأن لا يجعلنا ممن يضيع حدوده. ونسأل الله جل وعلا أن يعز الإسلام والمسلمين، وأن يذل الشرك والمشركين، وأن يدمر أعداء الدين، وأن ينصر عباده المجاهدين في سبيله في كل مكان، وأن يذل الكفرة والملحدين من اليهود والنصارى وغيرهم ممن يستهزئ بنبينا وبديننا. نسأل الله تعالى أن يذلهم وأن ينزل عليهم بأسه وسخطه الذي لا يرد عن القوم الكافرين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.